لو بتدور على فنادق في مكة جنب الحرم وكمان تكون حلوة ومش غالية، فأنا هنا عشان أساعدك. الفنادق اللي جنب الحرم دي بتبقى أفضل اختيار صحيح، لأنك بتقدر توصل للحرم في ثواني ومن غير أي تعب، وكمان تقدر تستمتع بالجو الروحاني اللي هناك وانت قريب من الكعبة. أغلب الناس اللي بيروحوا مكة يعني الحجاج والمعتمرين بيحبوا يختاروا الفنادق اللي جنب الحرم، وده علشان يكون الوصول للمسجد سهل ومريح، يعني يقدروا يعملوا العمرة والصلاة وكل الطقوس بتاعت الحج والعمرة من غير ما يتعبوا نفسيهم، وكمان عشان يقدروا يروحوا للأماكن السياحية الحلوة في مكة ويستمتعوا بوقته. وعلى فكرة يا سيدي، الفنادق اللي حوالين الحرم بينافسوا بعض جامد في الخدمات اللي بيقدموها للحجاج والمعتمرين، فعلشان كده أنا هقول لك على شوية فنادق مختارة بعناية جنب الحرم، وكمان هديك شوية نصايح مهمة لما تحجز في فنادق مكة. فيلا بينا نشوفه. الوقت من نوفمبر لحد يناير ده بيكون مناسب جدا للي عايز يروح مكة، خصوصا لو ناوي تعمل عمرة. الجو بيبقى لطيف وكده وزي الفل. وبص، لو ناوي تقعد في فندق جنب الحرم ده هيبقى زي الفل معاك، هتحس انك عايش جوا الحرم طول الوقت. وعلشان كده الافضل انك تحجز فندق قريب من الحرم. ونصيحة كده على الطاير، حدد تاريخ الزيارة اللي انت عايزه قبل ما تحجز عشان تتأكد من الاسعار، ولان الاسعار دي بتتغير على حسب التاريخ. لو عايز تلاقي عروض لفنادق رخيصة في مكة وقريبة من الحرم، اختار الفندق اللي يناسب ميزانيتك وخليك متابع العروض اللي بيقدموها الفنادق هناك. وبقول لك ايه، لو حابب تحجز فندق في مكة قريب من الحرم وكمان يكون جنب الأسواق والمولات والمطاعم، يبقى تحجز في منطقة أجياد أو في منطقة فنادق محبس الجن. وما تنساش تختار فندق فيه الإفطار مشمول في السعر، وكمان اتأكد من جودة المرافق والخدمات اللي في الفندق. ويا سيدي، لو بتدور على فندق فئة عالية، فاعرف ان الفنادق ال5 نجوم اللي جنب الحرم بتكون اسعارها اعلى من الفنادق التانية، بس يعني ممكن تلاقي فنادق تصنيف اقل بس بتقدم خدمات حلوة زيها. المهم تشوف المرافق والخدمات الاول قبل ما تقرر على حسب التصنيف. فايه بقى الفنادق اللي قريبة من الحرم المكي؟ يا سيدي، لو بتدور على فندق فخم في مكة جنب الحرم، يبقى تشوف فندق جميرة جبل عمر. فندق 5 نجوم وقريب جدا من الحرم، يعني بتمشي حوالي 250 متر وتكون هناك. وكمان قريب من غار حراء، يعني لو حبيت تزوره هتروح بالعربية في حوالي 10 كيلومتر. الفندق ده مليان خدمات من الآخر والناس كلها بتمدح فيه. عندك كمان فندق هبة الله مكة، ده لو عايز حاجة كويسة وبسعر مناسب. الغرف هناك شيك وبتطل على مناظر تحفة، وعندهم موقف عربيات مجاني، وخدمة الغرف عالية هناك، والناس بتقول عليه انه خيار ممتاز لو عايز تقعد في حتة قريبة من الحرم. عندك كمان فندق دار التوحيد انتركونتيننتال، ده برضو 5 نجوم وعلى بعد 300 متر من الحرم. الفندق ده بيطل على الحرم بشكل جميل جدا، وعنده 3 مطاعم تقدر تختار منهم. كمان ما ننساش فندق ريحانة مكة، ده بيقدم عروض حصرية وخدمات ممتازة، وبوابة الملك عبد العزيز قريبة منه جدا. ولو بتدور على حاجة عالية ومتكاملة، يبقى تروح فندق موفنبيق مكة، وده من الفنادق المعروفة هناك والخدمة هناك ممتازة. كمان عندك فندق رها في المشاعر، ده 3 نجوم بس بيقدم خدمات حلوة وبيطل على الجبل، وهو كمان من الفنادق المهمة في مكة. يعني من الآخر والخلاصة، اختار الفندق اللي يناسبك ويناسب ميزانيتك، واستمتع بإقامتك في مكة. وما تنساش تحجز بدري علشان تلحق العروض الكويسة هناك. وبس يا سيدي، وكل سنة وانت طيب يا حج، كل عام وانتم بخير. سلام عليكم.